واش غادي يكون عندنا واحد رئيس الحكومه بحال ما عرفتش واش نذكر الاسماء ولا ما نذكرهمش، راه باينين. هذا هو اللي غيبدا يحكم المغرب. شدتني الرعاده بطبيعه الحال. كيف ما كان الحال الملوك ديالنا كبروا في واحد الوسط ديال الحكم، كيعرفوا عندهم تاريخيه، عندهم مشروعيه تاريخيه، عندهم مشروعيه دينيه، عندهم مشروعيه اخلاقيه اضطراريه، فهمتيني ولا لا؟ ماشي بحال شي واحد ما عرفتيه منين جا، ما عرفتيه شكون هو، حتى كيصبح تيحكم عليك وما تعرفوا شنو غادي يدير. وخصوصا هذوك شي وحدين، غنقولها نستعمل واحد الكلمه استعملها واحد النهار الحسن الثاني رحمه الله، شي كمامر كتشوف باللي انت في رايك خاصهم يمشيو للسجن، وراه فيهم اللي هربان دابا وفيهم اللي بينه وبين السجن غير تفضح الملفات ديالو، فهمتي ولا لا؟ تتلقاه هو تيحكم المغرب وهو اللي غادي يدخل في القضيه ديال الصحراء، هو اللي دي شوز دونجيروز. الحمد لله حنا عندنا الحمد لله هذا الاشراف ديال الملكيه اللي الحمد لله تيخلي الامور في حدود معينه. ودابا بلا ما تقولوا لي نعطيكم الامثله لا ديال المغرب لا ديال خارج المغرب وديال الدول الاخرى وشوفوها بعينيكم بلا ما نهضروا فهمتي ولا؟ وهذا الشيء علاش تنقول لكم دائما ملي تشوفوا شي واحد كينتقد شي جهه ولا شي هذا يعني عادي نسبيا مسموح به. طبعا خصو يتقى الله شنو تيقول ويرد البال ويضبط الامور ديالو، ولكن ملي تشوفوا شي واحد كيتوجه للسلطه العليا وتيتوجه للسلطان، فهمتي ولا؟ دابا ولاو كيتجرؤوا حتى على الله سبحانه وتعالى. يعني ديك الساعات خصكم تردوا البال. وهاد المخلوقات هادو انا عندي معاهم حل واحد وهو تسدوا عليهم، لانه وهذا الشيء تنقولوا بالخصوص الولاد ديالنا الشباب ديالنا اللي ما عاشوش هذا الشيء اللي عشنا حنايا وما عرفوش، باش هما يتحملوا حتى هما مسؤوليتهم. بقاو تابعين ليا، يعني تيظهر ليا ما بقى عندنا الحق نذكروا حتى شي واحد ياك السي دريس، فهمتي ولا بلاش؟ راه مفهوم اليوم الجمعه، قال لك اليوم الجمعه. اذا نرجعوا الاخوان ديالنا، نرجعوا للموضوع ديالنا. عندنا الديمقراطيه، والديمقراطيه الخلاصه ديالها هي الانتخابات. عندك فرصه واحده، مره في 5 سنين والاخرى مره في 6 سنين في الانتخابات الجماعيه باش تتغير الناس اللي كيسيروا. وطبعا اللي غاديين يسيروا تحت الاشراف ديال المؤسسه الملكيه. هذا الشيء ما عندنا ما نقولوا فيه، هذا الشيء دابا باين. واذا به هذه المره هذه في 5 سنين ولا في 6 سنين كل شيء كيدار باش النتيجه ديال هذا الشيء هذا، وهي الناس يعيفوا هذا الشيء ويبعدوا منه ويخليوه. وشنو غتكون النتيجه؟ غتكون النتيجه انه ملي الناس كونت فون لاشي وغادي يخرجوا من هذه المعركه، غتكون النتيجه انه ستنجح هذه الاحزاب التي تحدثنا عنها، هؤلاء الاشخاص الذين تحدثنا عنهم، هذه المخلوقات فهمتيني ولا الغير الصالحه، وهذوك هما اللي غاديين لا قدر الله يوصلوا البلاد شي نهار للخراب.